بارده. ماشي يا استاذ. لا لا، ملهاش لازمه، ملهاش لازمه. سماح ملهاش لازمه. هذا خبز ديال اليوم سخون غادي ندخلوه للفريغو، وهذا خبز ديال البارح جبناه من الفريغو غادي نسخنوه. هذا اللي جبناه من الفريغو وسخناه راه ما غتغداوش بها وليداتي. ها باش غتغداو ديال ول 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 البارحين. ماما هو هاد الخبز اللي شارب مزاوطو. اسكت الحمار، الا ما لاقش لينا نديرو به الترده ولا نديرو به المرشوش غتديها ولدي مول ساليكروا وقول لي يعطيك واحد ستيترو ديال ساليكروا. يلاه سير. الام المغربية والو ما يضيع، والله لا ضاعت حاجة بالله. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. خويا واش هذا مزيان سرق الزيت؟ نشوف. لا لا، هذا ما مزيانش. لا واش زعما مزيان سرق الزيت مزيان ليه؟ لا لا، اختم. علاش؟ كيقتلو، كيقتل سراق الزيت. هذا راه واخا تعطيه داركم كاملة يعطيك بانيو وشبكة. اللهم اكبر. Oh my gosh. You are not putting that on his head. ما عندك ما دير، لا اله الا الله، راه الحياة هي هذه صافي. وانتم كيدايرين لاباس عليكم بخير والحمد لله، الحمد لله، داكشي اللي بغينا. انا كنقولوا غادي نجيو وما كنجيوش. الظروف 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 الظروف، راكم عارفين، راكم عارفين اللي كاين، راكم عارفين. هاد الحيط هذا صبغتو هاد المرة مزيان، حيت صباغه مزيانه، غير هو كون درتو هنايا الزرق وهنا الليموني كنت تقدر تجي ما احسن، ما عرفتش، ولكن مزيانه مزيانه، لا لا مزيان مزيان، لا لا الصباغه مزيانه، كتبقى حرية راي وصافي، راك عارف، راكم عارفين، ولكن مزيان مزيان مزيان. هضر ما عندهم ما يديروا. المنظر عندكم زوين من هنايا، اللهم بارك. المهم الله يعاونكم، انا نمشي جاوب. او ديالي هادي. قبلو كتكا. عنده اجي تشوفوا دابا عندنا. هادي نديرو كل حيط 3 ايام. هاد الحيط هذا غيدير لنا 3 ايام، وحاجه وحده الغدا على حسابك. كل حيط تجيب لنا، فهمتي، ملي نساليو ولا كل نهار تجيب لنا الغدا ديالنا والفطور، خلي لنا شي بوطه صغيرة هنا. ياك احمد، اتاي كتشرب الشعرة ولا حبوب؟ اللي داروا اللي داروا. اللي داروا. اللي داروا شرب. لا صافي. بالنسبة للصباغه راه على حسابك، حنا راه تخلصنا في خدمة يدينا، جبت السطوله ديال الصباغه. ولي كرواصه. كرواصه، المعلم ديالي راه ما كانش كرواصه راه ما يخدمش، ما يحركهاش. انا ما كاينش اللي بقى فيا قد رونالدو، حق الله بقى فيا صاحبي، ما كيحترموش صاحبي، بقى فيه اثر فيا صاحبي. وديك لعبات البرتغالي خرجوا على راسهم بالتفكير، خرجوا على المهم ما يرجع. كاينه شوية قشرة ياك معلم. شي حاجة شوفي. كي داير اخويا؟ بخير صحيح وهذا صحيحه. كي داير الدار؟ الحمد لله. دوار تعاون انت. محمد راه تزوج. ويلي. والله الا تزوج ولد. واش ولد؟ ولد بوشعيب. سما بوشعيب. سما بوشعيب. يا ضامة. واخا نسولك، شي قهوة قريبة، شي قهوة قريبة. قهوة؟ قهوة، شي بلاصة نجلسو فيها بحال هكا. غتمشي هكا. اييه direct. غدور هكا، ندور على اليسار هكا هكا هكا. واش حدا l'autoroute؟ L'autoroute او واش حدا الطريق حدا l'autoroute؟ ما كيخلينيش بابا نمشي تماك ولا. واخا ماشي مشكل. واش حدا l'autoroute؟ فين جاي l'autoroute بعدا؟ كاينه هكا direct، كاينه لهي هكا. لا ما كايناش تماك. واخا غير شي جرده نجلسو فيها، شي جرده عندنا في الدار جرده. لا شي جرده زعما نجلسو فيها، شي جرده ديال برا ولا شي حانوت. حانوت؟ حانوت. كيفاش حانوت؟ زعما بال supermarché ولا. تمشي هكا وغدور هكا هكاك. واخا. وش الشارع الكبير؟ فين نخرج الشارع الكبير غير باش الشارع الكبير؟ ما عرفتش والله. صافي ماشي مشكل، صافي. شوف ملتقى الطرق الدوراني، نعطي الاسبقيه اليمين جواب واحد، اليسار جواب جوج، ندوز بلا ما نعطي حق الاسبقيه. دير لي rond-point فراسك. هذه هي حفلة ديال الكلاب اللي ما عمرهم ما شاف. ها كيفاش كيتخيلك باك فاش كتمشي عند الحلاق؟ هاك اخويا بسم الله. صحة وراحة. الله يعطيك الصحة. ومن بعد السفر نجيو نفرشو الدار، نمشيو la vaisselle، نمشيو الماكينة ديال الصابون، ونفرشو الصالون. سمعي، شوف كاع اللي خصاتك قيدها في ورقة، وانا عليا غير شي ملاليكه. صافي ان شاء الله. كملتي؟ اه. بغيت نسولك. سول. مابقاش عندك شي خاصة زيادة في الدار؟ من هون يا اخوي. Yeah boy. غيضحك عليا شي واحد الدراري غنبلوكيه. انا فاش كنت كنقرا في الابتدائي كيسحاب لي الاستاذة ديال الفرنسي كل نهار كتجي من فرنسا. يا حي من قلبي من وانت من وانا من كطيح لك شي 10 دراهم تحت وما كتلقاهاش كيديها. شحال عندها صاحبي؟ 100 درهم. واحد الدقيقة مشى الطوموبيل ونجي. واخا شي هو الحرامي هذا كيقول لك نمشي نجيب فلوس في الطوموبيل، كيمشي لا هو لا فلوس، هو ديما الطوموبيل وغيزيد ولا. هاك اخويا. يا خويا راه عندك 100 درهم اخويا. لا لا اخويا. وي اخويا هو ما هادشي اللي كاين في هاد الفيديو، وإلا عجبكم ما تنساوش like واشتراك باش يوصلكم الجديد. كان معكم نموش، الله.